الحياة نعمة كبيرة مفيش كلام. كتير مننا اللي بيقدر النعمة دي وبيعيشها. ليه دايما عندنا سؤال بنهرب من إجابته أو خايفين نعرف إجابته، ولو سألنا حد هو كمان ما بيجاوبناش؟ يا ترى خايفين من الإجابة ولا خايفين من الحقيقة؟ لأن ساعات كتير قوي الحقيقة بتبقى أغرب من الخيال بكتير قوي. أستاذة كاميليا، أستاذة كاميليا. نعم يا عمر، قصدي نعم يا أستاذ نائل. عمر مين؟ أنا اسمي نائل. أيوة، ما أنا عارفة يا أستاذ نائل، ما تأخذنيش. مالك يا أستاذة كاميليا؟ أنت شكلك مرهق قوي أو زي ما تكوني زعلانة. هو في حاجة حصلت؟ لا يا أستاذ نائل، مفيش حاجة، ما تشغلش بالك أنت. المهم بقى كمل لي باقي الحكاية. حكاية إيه بس؟ أنت شكلك حزين قوي. هو أنت زعلانة مني في حاجة؟ أنا زعلانة عليك. زعلانة عليا؟ ليه بتقولي كده يا أستاذة كاميليا؟ هو في إيه؟ مفيش حاجة يا أستاذ نائل، أقصد إني زعلانة يعني من كل اللي بيحصل لك. ها، مش هتكمل لي بقى بقية الحكاية؟ ولو إني مش فاهم حاجة من اللي أنت بتقوليه، بس حاضر هكمل لك بقى الحكاية. لما أستاذ محجوب قعد معايا وقعد يكلمني عن حاجات كتير في حياتي، ونص كلامه تقريبا ما فهمتوش، بس مش عارف ليه حسيت إني مرتاح له وأنا بكلمه، أو كأني كنت تايه في شارع ضلمة وفجأة لقيته واقف ومعاه مصباح ونور لي كل الطريق. يعني أستاذ محجوب فهمك الحقيقة ولا ما فهمتش منه حاجة؟ لا، هو كلامه معقد شويتين وغريب، لكن اللي أنا قدرت أفهمه منه إن ما اشغلش بالي كتير وحاول أقبل الواقع زي ما هو. ويمكن أعصابي تعبانة فعلا وبيتهيألي إن في ناس معايا في الشقة. طب يا أستاذ نائل، وبعدين إيه اللي حصل بعد كده؟ أبدا، أستاذ محجوب قال لي إنه هيستأذن وهيبقى يجي يزورني تاني، وفعلا مشي. وأنا حسيت إن أنا لسه دايخ فقمت أنام شوية، لكن وأنا نايم ببص لقيت مشويش يا ولاد على الحاجة لحسن تتكسر. ما تخافش يا بابا، انا عامله حسابي كويس. يا سلام يا اختي، ما هو انا اللي شايل الحاجه وانت عامله لي فيها السفيره عزيزه. وبعدين يا ولاد، هو انتوا كل شوية كده تتخانقوا مع بعض؟ امال لما كنتوش اخوات كنتوا عملتوا ايه في بعض؟ ده انا كنت عملت فيها عمايل. شايف يا بابا ميدو كلامه البايخ؟ والله انت لو مش اخويا انا كنت عملت فيك عمايل، وكنت خليت حسن خطيبي يرقعك حته علقه. حسن ده ايه يا اختي بتاعك ده؟ طب يوريني نفسه كده وانا افرجه. بس بقى يا ولاد خلينا نرص العفش في الشقة الجديدة دي لحسن انا تعبت. إيه ده؟ أنتم مين؟ وبتعملوا إيه هنا؟ حاضر يا بابا، ما تزعلش، حقك عليا. اقعد انت ارتاح وانا اعمل كل حاجه. يا سلام يا اختي، يعني انت الطيبه وانا الشرير. أنا بكلمكم، أنتوا مين؟ وبتعملوا إيه هنا؟ ودخلتوا من الشقة إزاي؟ ربنا يبارك فيك يا توأ يا بنتي. يعني هي ربنا يبارك فيك يا بنتي، وانا بقى وانت يا ميدو يا ابني، ربنا يخليك يا حبيبي ويصلح حالك. أنت يا عم، أنت وهو وهي، أنتم مين؟ ودخلتم هنا إزاي؟ هي ست روحية فتحت لكم بالنسخة اللي معاها؟ حد يرد عليا. انا هقوم اصلي المغرب، بس مش عارف القبلة ازاي، نسيت اسأل صاحب البيت. صاحب البيت؟ انت بتقول ايه؟ صاحب البيت يبقى ست روحية؟ انت يا عم انا بكلمك، انت ليه مش بترد عليا؟ قوم يا ميدو افتح الباب علشان ايدي مش فاضيه. يا سلام يا اختي، ما تقوم انت تفتحيه، هو انا شغال عندك؟ خليك انت وهي، انا اللي هقوم افتح. ده انت سخيف يلا. مش قدك يا خفة الدم. اهلا يا حسن يا ابني، ازيك يا حبيبي؟ برافو عليك انك انت عرفت توصل. ازيك يا عم ذكري؟ عامل ايه؟ لا، ما هو العنوان ما يتوهش، وطوع بعتت لي اللوكيشن على الواتساب. اهلا، انت لحقتي يا اختي تبعتي اللوكيشن؟ يعني وبعدين معاك يا رخم.
الحمد لله على سلامتك يا حسن يا ابني. اتفضل اتفضل. شكرا يا عم ذكري. مساء الخير يا تقى. ازيك يا ميدو؟ اهلا يا اخويا، انت جيت بدري قوي. احنا لسه ما فرشناش الشقة على فكرة. اخرس انت يا ميدو. اهلا يا حسن، ازيك؟ وحشتني. ازيك يا تقى؟ وانت كمان وحشتيني. مبروك على الشقة الجديدة. انتم بتقولوا ايه؟ انتم مين؟ انتم مين؟ انتم ليه مش سامعيني؟ انا بكلمكم. اطلعوا بره شقتكم كلكم، اطلعوا بره. عم ذكري، مالك؟ واقف مكانك كده ليه؟ الشقة دي فيها حاجة غريبة يا حسن يا ابني. حاجة غريبة؟ ازاي يا بابا؟ ايوه يا بابا، ما هو حسن جه اهو. لا يا ميدو يا ابني، انا ما بهزرش. فيها حاجة غريبة. تقصد ايه يا عم ذكري؟ هيكون فيها ايه يعني؟ ما هو انا مش عايز اخوفكم. لا يا بابا، قول من فضلك، في ايه؟ الشقة فيها عفريت. ايه؟ غريبة يا أستاذة كاميليا، أول مرة يعني ألاقيكي مش خايفة ومش ملهوفة تعرفي إيه اللي حصل معايا زي كل مرة. عشان انا تعبت. انت بجد مش فاكر اي حاجه خالص؟ مش فاكرني حتى؟ مش فاكرك؟ يعني إيه يا أستاذة كاميليا؟ أنا مش فاهم حاجة. انت متعرفش اني كاميليا، ما قلتلكش وقته خالص. دكتور عابد، هو في إيه؟ وحضرتك كنت فين مختفي كده؟ ابدا يا حبيبي، كنت مشغول شويه. انت طمنا عليك. أنا كويس، لكن مش عارف أستاذة كاميليا مالها. معلش يا ابني، هي اعصابها تعبانه من ضغط الشغل. مش كده يا كاميليا؟ عن اذنكم انا هطلع ارتاح بره شويه. ماشي يا كاميليا، وزي ما قلت لك. هيا يا حبيبي، كملي بقى الحكايه. وعلى فكره، كاميليا حكيت لي على باقي حكايتك اللي انا ما سمعتهاش. يلا، حصل ايه بقى للناس الغريبه دي ما كانت في الشقه عندك؟ حاضر يا دكتور عابد. لما سمعت الراجل المجنون اللي اسمه عم ذكري ده بيقول للناس اللي معاه إن الشقة فيها عفريت، ما بقتش فاهم اللي أنا شايفه وسامعه ده حقيقي ولا بيتهيألي. لكن لما الباب خبط حصل اللي ما كنتش أتخيله أبدا. أيوه حاضر. أهلا يا أستاذ محجوب، اتفضل. اهلا يا استاذ نايل، عامل ايه؟ ايه ده؟ مال لونك مخطوف كده ليه؟ الحقني يا أستاذ محجوب، في ناس غريبة قوي في الشقة وبكلمهم مش بيردوا عليا، ده كأنهم موجودين ومأجرين الشقة بدالي. أنا خايف يا أستاذ محجوب. ما تقلقش يا استاذ نايل، انا هتصرف، بس عاوزك تعمل اللي هقول لك عليه بالظبط. حاضر حاضر يا أستاذ محجوب، أنا هعمل اللي حضرتك عاوزه بالحرف. بس صح يا أستاذ محجوب، هو أنت جيت هنا الشقة ليه؟ وعرفت منين إن أنا محتاج لك؟ مش وقته يا استاذ نايل دلوقتي، ارجوك اعمل اللي هقول لك عليه بالظبط. حاضر يا أستاذ محجوب، عاوزني أعمل إيه؟ هات الترابيزه اللي هناك دي واقعد عليها وما تتكلمش خالص غير لما اوجه لك سؤال. حاضر يا أستاذ محجوب، حاضر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك الخفي الذي إذا دعيت به استجبت. اللهم يا خالق الأرواح، ارزق كل روح تائهة في ملكوتك السكينة والطمأنينة، فأنت القادر والقدير والمقتدر يا رب العالمين. ها، مالك يا أستاذ نائل؟ مفيش يا أستاذ محجوب، بس حاسس إن جسمي مش قادر أحركه. معلش، هانت، استحمل معايا شوية وإن شاء الله كله هيبقى كويس. حاضر يا أستاذ محجوب، حاضر. ودلوقتي بقى اتفضل يا عم ذكري. الله يفضلك يا دكتور، والله انا تعبان شويه. حسن خطيب بنتي بس هيكمل لك الحكايه. خير، ايه شكوتك يا حسن؟ عم ذكري لما أجر الشقة دي من صاحب البيت المعلم طلعت، وأنا قلبي مقبول وحاسس إن في روح ساكنها غيرنا. الحق يا أستاذ محجوب، الراجل المجنون ده بيقول إيه؟ من فضلك يا أستاذ نايل، قلت لك 1000 مرة ما تتكلمش غير لما أوجه لك سؤال، أرجوك. حاضر يا أستاذ محجوب، أنا متأسف، هسكت خالص. وبعدين يا حسن كمل، إيه اللي حصل بعد كده؟
لما عم ذكري قام يتوضى عشان يصلي المغرب حسيت بنفس الروح اللي بكلمك عليها، وحسيت اني شفت ملامح منها لكني مش متأكد. يا لهوي يا حسن، انا جسمي بيترعش وهموت من الخوف. بس يا جبانة خليكي راجل كده. تمام. ودلوقتي بقى هنبتدي مراسم خروج الروح دي من الشقة بسلام. والنبي يا استاذ محجوب، عشان انا تعبت قوي ونفسي ارتاح في شقتي. حاضر يا أستاذ نائل، بس أرجوك للمرة الأخيرة ما تتكلمش غير لما يتوجه لك سؤال، أرجوك. حاضر يا استاذ محجوب، انا اسف للمره التانية، هسكت خالص اهو. كنت عاوز أحكي حكاية صغيرة. كان في مرة زمان شاب زي القمر، محترم ومتربي، جاله جواب التعيين في وظيفة في الحكومة. راح يستلم وظيفته، لكن للأسف وهو ماشي سواق عربية لوري ما عندوش ضمير خبطه، وكمان ما وقفش عشان يسعفه أو يشوف حصل له إيه. لكن التباع اللي مع السواق ده كان عنده ضمير، وصعب عليه الشاب اللي العربية خبطته، ونزل شافه وطلب مساعدة من الناس ووصله فعلا المستشفى. لكن للأسف كان الوقت فات والشاب مات. يا حرام، انا زعلانه عليه قوي. لا حول ولا قوة إلا بالله. الشاب ده كان اسمه عمر عابد. عمر عابد؟ الاسم ده مش غريب عليا، كأني سمعته قبل كده. سمعته بس؟ مش فاهم يا استاذ محجوب، قصدك ايه؟ ولا حاجة. المهم ان روح الشاب ده لما مات ومحدش عرف يجيب حقه لان السواق هرب، والولد التباع كمان هرب لانه خاف من المسؤولية. روح الشاب ده بقت مسجونة في عالم الوسط. يعني ايه يا دكتور محبوب عالم الوسط؟ في عالم الأرواح يا حسن الدنيا عالمين، عالم أحياء وعالم أموات، واللي بينهم عالم خفي اسمه عالم الوسط، وده بتبقى الأرواح المسجونة التايهة عايشة فيه لكن في سلام، بتحاول تعيش في سلام بس ما بتعرفش. وهو مين فيهم يا استاذ محجوب اللي حصل له كده من الارواح اللي في الشقة دي؟ أنا هوجه كلامي دلوقتي للروح علشان تخرج يا أستاذ نائل وترجع للعالم بتاعها. والنبي يا دكتور محبوب لو الروح دي سمعانة وموجودة دلوقتي ممكن تسلمنا على ابويا الله يرحمه. أستاذ حسن أرجوك من غير سخرية، علشان الموضوع مش هزار وانت مش قد عواقبه. انا اسف يا دكتور محبوب، بس انا قلت نخرج من جو التنشنة ده. انت مالك انت؟ سو انت ايه اللي مقعدك معانا؟ قوم روح. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحب اللطف الخفي بك أستعين وأكتفي، اللهم ارزقني البصيرة والحكمة القديرة، اللهم يا كاشف الحقيقة اجعل لي من لدنك سلطانا على من يخالف حكمتك ومشيئتك. استاذ محجوب انا مخنوق ومش عارف اخد نفسي، هو في ايه؟ خلاص يا أستاذ نائل هانت، شوية وقت بس. هي الارواح دي مش عاوزة تسيب الشقة ولا ايه؟ انت ما عندكش يا أستاذ نائل أرواح في الشقة. الله، امال في ايه؟ ومين الناس دي؟ الناس دي هم أصحاب الشقة، وهم اللي عندهم روح غريبة في الشقة، وهم اللي بعتولي هنا علشان آجي هنا. انت بتقول ايه؟ قصدك ايه؟ قصدي انت الروح دي يا عمر، انت اللي روحك تايهة، انت الشاب اللي انا حكيت حكايته دلوقتي. اسكت، انت مجنون. ايوه انت مجنون. لا يا عمر انا مش مجنون، وانت عارف اني بقول الحقيقة، بس للأسف الحقيقة دي هتغير كل حاجة بالنسبة لك. اسمعني يا عمر، لازم تساعدني علشان أساعدك. اسكت بقى، صوتك مزعج قوي بالنسبة لي. أنا عاوز أنام. خلاص يا عمر، جه وقت الحقيقة، جه وقت المواجهة، لازم تواجه نفسك وروحك التايهة دي يا ابني. اسكت بقى بقول لك. ثم مين عمر ده؟ أنا اسمي نائل، سامع؟ طب اهدى يا حبيبي وانا هشرح لك كل حاجة. النفس البشرية لما ربنا سبحانه وتعالى خلقها في تركيبة غريبة ومعقدة جدا، صعب على أي إنسان إنه يقدر يفهمها. أنت لما عملت الحادثة ومت، روحك بقت محبوسة علشان مش عارفة تاخد حقها من اللي خبطك بالعربية، فكل حاجة اتغيرت، ومخك رفض الحقيقة ونسج من الخيال القصة اللي أنت بقيت فيها دلوقتي، وبقت بالنسبة لك هي الواقع. أنا مش مصدق ولا كلمة من اللي أنت بتقولها، ولو ده حقيقي مين الناس اللي أنا بشوفها؟
انا هشرح لك كل حاجة. انت اسمك عمر عابد مسلم. نائل ده هو اسم سواق اللوري اللي خبطك، كان مسيحي من كفر الدوار وكان هو السبب في انك تموت. اما ياسين اللي انت قلت عليه صاحبك ده كان التباع اللي وداك المستشفى، علشان كده مخك صورهولك على انه صديقك المخلص. كريمة بقى تبقى اختك، وشريف يبقى جوز اختك، ونرجس تبقى خالتك. كانت مخطوبة وخطيبها توفى، جالها حالة نفسية للأسف. انت كنت شبه خطيبها بشكل كبير، علشان كده كانت دايما شايفاك هو، وكانت دايما بتعاملك على انك خطيبها اللي مات. اما شلبي يبقى جوز خالتك اللي اتجوزها بعد لما خفت من الحالة النفسية اللي عندها. كفاية، اسكت. لا يا عمر مش هسكت، لازم احرر روحك المسجونة دي واكمل لك بقية حكايتك. وانت صغير ابوك وامك انفصلوا عن بعض. امك اتجوزت واحد كان بيعاملك وحش وبيضربك ساعات. الراجل ده كان اسمه جعفر، علشان كده انت موتته في حكايتك اللي مخك اخترعها علشان يعيش معاها. امك تبقى الست روحية يا عمر اللي مخك صورها انها صاحبة البيت اللي انت ساكن فيه. وابوك يبقى دكتور عابد يا عمر اللي مخك صوره انه الدكتور اللي بيعالجك. انت اسمك عمر عابد. اما بقى الممرضة كاميليا دي تبقى مراتك يا عمر، مراتك اللي بتحبك، اللي انت مخك صورها على انها طول الوقت معاك بتفضفض لها بحكاياتك القديمة. فهمت يا عمر؟ فهمت؟ اما بقى انا ابقى دكتور محبوب، دكتور روحاني. انت روحك في الشقة دي من زمان لانها تبقى شقة الزوجية بتاعتك. ولما حصلت الحادثة كاميليا راحت عند اهلها، وانت روحك رفضت انها تسيب الشقة. ولما جيت انا اول مرة هنا كان في ناس تانية ساكنين في الشقة، جابوني علشان اطرد الارواح اللي في الشقة. ولقيتك اتعرفت عليك، لكنهم ما استحملوش سابوا الشقة ومشيوا. ومخك صور لك مقابلتنا الاولى زي ما انت حكيتها بالظبط. انت دلوقتي اتواجهت بالحقيقة كلها وعرفت كل حاجة كانت مستخبية، وروحك دلوقتي بقت حقيقية وشايفة النور. دكتور محبوب، أنا تعبان وعاوز أرتاح، أرجوك. أنا تايه. حاضر يا عمر، بس الأول في ناس عاوزين يكلموك. اتفضلوا يا جماعة. سامحني يا ابني، ما قدرتش اخد لك حقك. سامحني يا ضناي، سامحني. أمي، أنت وحشتيني قوي. سامحني يا ابني، انا كمان ما قدرتش اعمل حاجه مع السواق. سامحني. أبويا، أنت وحشني قوي. سامحني يا حبيبي، سامحني يا عمر، انا اسفة ما قدرتش اعمل حاجة. كاميليا، وحشتيني قوي، وحشتوني قوي. وانت كمان وحشتنا قوي يا عمر. يلا تعالى، احنا مستنيينك، ما تتأخرش. ودلوقتي بقى يلا يا عمر عشان تروح للناس اللي بتحبك. يلا يلا يا حبيبي. حاضر يا دكتور. شكرا يا دكتور محمود، أنا تعبتك قوي. شكرا. لا يا حبيبي، ده واجبي. نام يا عمر وارتاح، نام. بسم الله الرحمن الرحيم. يا خالق الكون، يا صانع الملكوت، يا من تقول للشيء كن فيكون. اهدي روح عبدك عمر ابن عابد وروحية إلى طريقها الصحيح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. مع السلامة يا عمر، مع السلامة.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله ايه يا دكتور محمود، خلاص كده العفريت مشي؟ خلاص يا حسن، خلاص. يا حلاوة، يعني احنا كان عندنا عفريت في الشقة. اسكت بقى، انا مرعوبة لوحدي. انا مش عارف اشكرك ازاي يا دكتور محمود، ربنا يخليك لينا. العفو يا حسن. المهم انا هستأذن دلوقتي واشوفكم ان شاء الله على خير. احنا متشكرين يا دكتور. ربنا يخليك لينا يا دكتور، شكرا. يعني كده خلاص يا دكتور ما عندناش عفاريت، صح؟ لا يا حبيبي، خلاص مفيش اي حاجة خالص. اشوفكم على خير، يلا بقى مع السلامة. الو الو الو. ايوه يا دكتور محمود، ازيك؟ اهلا وسهلا يا فندم، مين معايا؟ ايه ده؟ معقول نسيتني بسرعه كده ونسيت صوتي كمان؟ انا اسف والله، بس فعلا مش واخد بالي. حضرتك مين يا فندم؟ انا نائل يا دكتور محمود. مستحيل.